ليه يا جماعه بتاخدوا الحاجه على اعصابكم بجد؟ يعني ليه لما حد يجي يقول لكم ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، ازاي لابسه كده، ايه اللبس الوحش ده، انتي لابسه، على فكره انا لابسه التيشيرت مش مكوي، ايه ده انتي لابسه التيشيرت مش مكوي؟ ليه بتاخدوها على اعصابكم؟ ليه بتاخدوا الحاجه بيرسونال؟ ليه كانه الحد ده شتمكم؟ ده رايه يا جماعه، ده رايه، رجعوا الراي ليه. ده رايك بتاعك، وانا واثقه في نفسي وبحب نفسي زي ما انا اهو. حب نفسك اولا زي ما انا، ومش محتاجه رايك في حاجه. فلما حد يقول حاجه او رايه، يبقى يدخل من هنا يخرج من هنا وخلاص، ما يأثرش فيك من جوه. طول ما انت بتاخد الحاجه بيرسونال على نفسك وتاخدها على عاتقك هتفضل مضايقاك. لكن لما تحسس نفسك انه ده رأيه ومحدش، انا مش هعجب حد، مش كل الناس هعجبها، مش كل الناس هيحبوني، مش كل الناس هيستقبلوني